اهلا بيكم في قناة وحيد صابر. اشترك بالقناة واعمل share و like للفيديوهات، لكن التعليقات للأسف مفيش وقت للتعليقات. سورة الأخلاص يمكن ما أعرف. لا مو الأخلاص، سورة الناس. صحيح عايشين، بس بعد ايش؟ بعد ايش لايك؟ الجائزة نصها لي، اخوك وصي ما طول لازم بسرعة، ان شاء الله الجزء السبعة ان شاء الله. نص ونص اجابتكم، احنا راح نعطيكم جائزة، وين الكادر او فرح؟ اعطونا جائزة. وين وصلنا احنا؟ خليكم هنا، صدقني كنت اوصف خميس كمش خشم خابش خمس مرات. كم مرة اقولها؟ خمس مرات بسرعة، إذا وقفت الثانية الجائزة تروح قدامك ما عليها زين. شو اقول؟ خميس كمش خشم حبش خمس مرات. هو أنا بالبطيء ما تدبرها، إيش أدبرها؟ ما أعرف. زين دبر لي غيرها. أبد ما خميس كمش عمي هاك الجائزة، سالفتك طويلة. كلمة قناة بلادي مكالم. أشكركم وأشكر قناتكم الفضائية. احنا هم نتمنى لك الله يدوم لك هالعائلة الحلوة ويكبر كالم بعزك وبوجودك وبدلالك. كلمة قناة بلادي. والله الشكر على القناة ورحم الله والديكم، ويا ربي فرحة السارة على جميع العراقيين. نكمل الثاني جائزة. كلمة القناة. الله يحفظنا ويحفظ العراقيين جميعا. الله يخليكم والله يحفظكم، نتمنى لكم الصحة والموفقية. نعوفكم نروح على عائلة ثانية يجوز تعرف هذا.